بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين. الحقني بالصالحين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة ومول النعمة محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة ومول النعمة محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الغمة وكاشف الغمة ومول النعمة محمد وآله وصحبه وسلم.